بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، عندنا سلسلة من العقدية على ضوء الكتاب والسنة تسمى العروة الوثقى. العروة الأولى، قال الله تعالى: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. فقد بين السلف معنى العروة الوثقى بعبارات منوعة تدل على مقصود واحد. قال عبد الله بن عباس وسعيد بن جبير والضحاك: يعني لا إله إلا الله. وقال أنس بن مالك: القرآن. وقال مجاهد بن جبر: الإيمان. وقال السدي: الإسلام. وقال معاذ بن جبل رضي الله عنه في تفسير قوله تعالى: لا انفصام لها، أي لا انقطاع لها دون دخول الجنة. وقال ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسيره: وكل هذه الأقوال صحيحة ولا تنافي بينها. أحبتي في الله، لقاء ما كان كيست سلسلة وهي عقيدة وهي توحيدة حاصفتو تم كان سلسلة العروة جرمتو يسرها صفنا جتة ربين كأنك كجر نمني طاغوتة كفري طاغوت جتون والرب ملي قبر مهند كل ما يعبد من دون الله والطاغوت نمني كانت كفري ربتي أماني جري عروة وسقى عروة غرتني چمتو نقدتو غرتي هنچيني تجنن الران صداني تنمني سي قبته جنة تتقهو قبته جرا أكنا جنا. ومن سلفا معنا أروالا ويتا إفسن جتشوتا غرغراتين إفسني غرو مؤدان إسا واني إسين اتقيستو جتشونتون توكو هيك نسا. عبد الله بن عباسي سعيد بن جبيري ضحاك عروة الوثقى معنا نساء لا إله إلا الله جلاني هيكا. أنس بن مالك قرآن جلهيك. مجاهد بن جبري إيمان جلهيك. أكسما سدين إسلام ما جلهيك. كن هندنو جتشوتا والهندمنه جتشون نساء غرغرة هيك نساء مؤدى نساء توكو جلن. كناف معاذ بن جبل ربي سرها جالته هيك أغرتي جت ربي لانفصام لها جدو كيستي أكجل معنا نساء چننا كهن قمني حقا جنة سينوتي كهن چنن ججا نقطو حقا جنة إني سينوتي إسا هركا هن چنن قبتجرا نمني ربتي أمني والربين دوبتي قبرمتي كفري جده نقطو هنچن قبتجرا تجنة إساسين سفتو جد. كناف ابن كثير تفسير إسا كيست جتشون نكون هندنو عباران إسا غرغر هاتاتو ملي هيكن إسا ولدتي خلاها تكو موانتهف واللما هنقبو ولنقبدو ولنفالستو جده. ربي ورغرتني وان لغهين فيدم ربنا هاتاسسو درسي كينرا لقاء كينرا كانانتم مرة هنگا لقاء بروتي ولد بنوتي. وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.